السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه الحصة غادي نشوفوا مجموعات عضوية أخرى، ونبتدئ بمجموعة الأحماض الكربوكسيلية. كتعريف لمجموعة الأحماض الكربوكسيلية: تتميز الأحماض الكربوكسيلية بتواجد المجموعة الوظيفية. المجموعة الوظيفية المميزة للأحماض الكربوكسيلية هي وجود كربون وظيفي مرتبط برابطة بسيطة مع مجموعة الهيدروكسيل، وبرابطة مزدوجة مع ذرة أكسجين ثانية، وهي مجموعة أحادية. وهذه المجموعة الوظيفية يمكن أن نرمز لها بالاختصار COOH. وستكون الصيغة العامة للأحماض الكربوكسيلية هي المجموعة الوظيفية COOH مرتبطة بالسلسلة الكربونية. الملحوظة الأساسية اللي غادي نسجلوا على هذه المجموعة الوظيفية أنها على عكس الكحولات. فاش هضرنا على الكحولات هضرنا على مجموعة وظيفية كتكون من كربون رباعي، هضرنا على كربون رباعي الأوجه مرتبط بمجموعة الهيدروكسيل. فلاحظنا أن الكربون الوظيفي يمكن أن يتواجد في بداية السلسلة الكربونية كما يمكن أن يتوسط السلسلة الكربونية. وتغير موضع الكربون الوظيفي في الكحولات أخذ بعين الاعتبار في التسمية، حيث نحدد موضعه بأصغر رقم ممكن يسبق المقطع أول. بينما في الأحماض الكربوكسيلية نتعامل مع كربون مسطح وليس رباعي الأوجه بسبب وجود الرابطة المزدوجة. والملحوظة الثانية أن الكربون الوظيفي سيكون حتما متطرفا في السلسلة الكربونية. بالتالي خلال تسمية الأحماض الكربوكسيلية سنبدأ الترقيم من الكربون الوظيفي، فما غاديش نحتاجو لرقم لتحديد موضع الكربون الوظيفي لأنه حتما أول كربون في السلسلة الرئيسية. Pour la définition des acides carboxyliques, ce sont des molécules organiques présentant un groupe fonctionnel carboxyle. Donc, le groupement fonctionnel des acides carboxyliques est appelé le carboxyle. Et comme indiqué, il est nécessairement au bout de la chaîne. Ça serait toujours le premier carbone de la chaîne principale. Ce groupement carboxyle est constitué d'un carbone blanc en double liaison avec un atome d'oxygène, une liaison simple avec le groupe hydroxyle et une liaison monovalente pour se mettre en liaison avec la chaîne carbonée. La présence de ce groupement fonctionnel dans la famille des acides carboxyliques confère à la molécule un caractère acide. Donc vous allez prendre la définition des acides carboxyliques. إذا في الأمثلة غادي نبداو بأول حمض كربوكسيلي وأبسط حمض كربوكسيلي. غيتكون من المجموعة الوظيفية. كتسجلوا معايا هنايا أن الأمر يتعلق بكربون مسطح. هذه المجموعة الوظيفية مرتبطة مع أبسط جذر ممكن اللي هو الهيدروجين. فالأمر يتعلق بحمض كربوكسيلي يحتوي كربون واحد، فالاسم ديالو غيكون هو حمض ميثانويك أسيد ميثانويك. المثال الثاني والحمض الثاني، الحمض الكربوكسيلي الثاني هو حمض دائما وجود المجموعة الوظيفية مرتبطة مع أبسط جذر من مول الهيدروجين اللي هو جذر الميثيل، وبالتالي السلسلة الرئيسية ستضم كربونين هما إيثان، هو حمض إيثانويك، واللي كنا شفناه كمثال لأحماض برونشتات في الدورة الأولى في الكيمياء المعدنية. بالفرنسي سي لاسيد إيثانويك. إذا نأخذ المثالين وندوزو نشوفو الفقرة الموالية اللي غادي تكون متعلقة بتسمية الأحماض الكربوكسيلية. إذا في فقرة تسمية الأحماض الكربوكسيلية nomenclature des acides carboxyliques.
بشكل بسيط. يسمى الحمض الكربوكسيلي باسم الألكان الموافق للسلسلة الكربونية مع إضافة مقطع ويك إلى نهاية الاسم وتقديم لفظ حمض. إذن القواعد في تسمية الأحماض الكربوكسيلية هي نفسها قواعد تسمية الألكانات مع إضافة المقطع ويك إلى نهاية الاسم وتقديم لفظ حمض. Les règles de nomenclature des acides carboxyliques s'appuient essentiellement sur les règles propres aux alcanes. Le nom de la molécule et le nom de l'alcane correspondant à la même chaîne carbonique, terminé du suffixe -wic est précédé de la mention acide. La numérotation de la chaîne carbonée s'effectue à partir de l'atome du carbone fonctionnel qui porte nécessairement le numéro 1. Donc vous allez prendre ces règles de nomenclature, on va les expliquer sur des exemples. إذن نأخذ مثالين. المثال الأول الأمر يتعلق بحمض بسلسلة كربونية خطية دون تفرع عن السلسلة الكربونية، فلتسمية الحمض الكربوكسيلي نتبع نفس خطوات الألكانات، بمعنى نحدد عدد ذرات الكربون في السلسلة الخطية. عندنا واحد، الكربون الوظيفي هو رقم واحد، مع جوج هي 3، 4. إذن 4 ذرات كربون. الأمر يتعلق ببيوتان، نضيف المقطع ويك ونسبق بلفظ حمض فيكون أسيد بيتانويك، حمض بوتان. المثال الثاني هو حمض كربوكسيلي بسلسلة متفرعة لوجود كربون مرتبط ب3 ذرات. هنا عندنا هنا واحد الفرق، فأول ما غادي نحددو هو سنؤثر السلسلة الرئيسية ابتداء من الكربون الوظيفي. الجذور المتفرعة عن السلسلة الرئيسية هناك جذر واحد هو جذر ميثيل. نرقم السلسلة الرئيسية ابتداء من الكربون الوظيفي، فتكون عندنا هنايا رقم واحد، هنايا جوج، 3، 4 لوجود 3 ذرات كربون جمعناهم هنايا. إذن الكربون المتفرع غيكون في 5، غتكون عندي 6. إذن عندي 6 ذرات كربون في السلسلة الرئيسية، جذر ميثيل متفرع من الموضع 5، وبالتالي اسم الحمض الكربوكسيلي غيكون هو أسيد. عند الموضع 5 عندي جذر ميثيل، جذر ميثيل ملتصق بسلسلة ب6 ذرات هكزان، ونضيف المقطع ويك. فالاسم الكامل لهذا الحمض هو أسيد 5 ميثيل هكزانويك، حمض 5 ميثيل هكسانويك. إذن خذوا معايا مثالين لتسمية الأحماض الكربوكسيل. في الفقرة السادسة سنتعرف على مجموعة عضوية الإسترات. La dernière famille des composés organiques traitée dans ce cours est les esters. ما هي الإسترات؟ تتميز الإسترات بالصيغة العامة. سنجد جذر الكيلي مرتبط بمجموعة وظيفية مميزة للإسترات O R'. مع R' جذر الكيلي يخالف ذرة الهيدروجين. في حالة R' يساوي الهيدروجين ستكون هذه مجموعات الأحماض الكربوكسيلية. إذن ما يميز الإسترات عن الأحماض الكربوكسيلية هو استبدال الهيدروجين لمجموعة الهيدروكسيل بجذر الكيلي يخالف ذرة الهيدروجين، بينما R يمكن أن يكون جذرا الكيليا أو ذرة هيدروجين. La définition des esters en chimie, la fonction ester désigne un groupement caractéristique formé d'un atome lié simultanément à un atome d'oxygène par la double liaison et un groupement alkoxy de type
R, COO'. Les esters peuvent être désignés par la formule R, COO', ou bien en développement, ou bien on peut développer le carbone fonctionnel des esters. On remarque une similitude entre les esters et les acides carboxyliques. Les esters sont caractérisés par la présence d'un radical R' différent de l'hydrogène. إذن نكتب تعريف الاسترات انطلاقا من المجموعة الوظيفية. Pour la nomenclature des esters, on va suivre les règles de l'UIPAC. Les règles sont les suivantes. Les esters ont deux chaînes carbonées séparées par un atome d'oxygène. Les deux chaînes doivent être nommées séparément dont la dénomination d'un ester apparaît deux termes. Le premier terme désigne la chaîne principale qui provient de l'acide carboxylique, en laquelle on remplace la terminaison -ique de l'acide par Watt. Et il est lié au carbone du groupe carboxyle. Il est numéroté quand c'est nécessaire à partir de celui-ci. Le second, qui se termine en -il, est le nom de groupe alkyle. Provenant de l'alcool, cette chaîne est numérotée à partir de carbone lié à l'atome d'oxygène de la fonction ester. معنى أن قواعد تسمية الاسترات في نظام الويباك تم استحضار طريقة تحضير الاسترات والتي سنتعرف عليها لاحقا في الفقرات الموالية. الاسترات تحضر صناعيا انطلاقا من حمض كربوكسيلي أصل، فيكون لدينا حمض كربوكسيلي أصل بصيغته العامة RCOOH، ويتم استبدال ذرة الهيدروجين بمجموعة R'، ويصبح لدينا استر RCOR'. إذن في القواعد ديال تسمية الاستر سننظر إلى الاستر وكأنه حمض كربوكسيلي أصل، ونعطي اسم الحمض الكربوكسيلي الأصل، وفي نهاية المطاف سنستبدل المقطع ويك الدال على الحمض بالمقطع وات، ونضيف الجزء الثاني من الاسم الدال على الجذر الألكيلي R'. إذا أردنا أن نختصر قواعد تسمية الاسترات في نظام الويباك بشكل بسيط، سنسمي الاستر RCOOR' باسم كربوكسيلات، سنسميه كربوكسيلات الألكيل R'. Pour résumer les règles du WIPAC concernant la nomenclature des esters, les esters sont nommés à partir de l'acide carboxylique d'origine, en remplaçant l'hydrogène par l'alkyle R'. D'une façon simple, les esters seront nommés carboxylates de l'alkyle R'. بالعربية سيكون هناك مضاف ومضاف إليه. En français, on va dire le carboxylate de l'alkyle R'. Cette règle de nomenclature des esters sera bien expliquée en se basant sur des exemples. كمثال لتسمية الاسترات سنأخذ مثالين. دائما سنأخذ في المثال الأول استر بسلسلة خطية، وفي المثال الثاني استر بسلسلة متفرعة. إذن الاستر الأول، لتسمية الاسترات فدائما سنحدد وسأؤطر الجزء R والجزء R'. إذن عندي في المثال الأول الجزء R هو هذا، والجزء R'. إذن حنا قلنا في القواعد الويباك
غادي نشوفوه كأننا عندي في الأصل هنا حمض كربوكسيلي، بمعنى أن هاد R' هو H. في هاد الحالة إذا كان حمض كربوكسيلي السلسلة الرئيسية ديالو باعتبار الكربون الوظيفي غادي نحسبو 1 2 3 4، بمعنى هو حمض البيوتانويك. انطلاقا من حمض البيوتانويك تم تحضير إستر باستبدال ذرة الهيدروجين بمجموعة الألكيل أو بالجذر R'. إذن كإستر سيسمى كربوكسيلات. في الحالة ديالنا هو حمض بوتانويك سيصبح بوتانوات الميثيل اللي هو في الحالة ديالنا R'. بوتانوات الميثيل. En français, c'est le butanoate de l'éthyle, de méthyle. Butanoate de méthyle. Pour le second ester, on va encadrer la partie R et la partie R'. إذا سنحدد الجزء R والجزء R'. الحمض الكربوكسيلي الأصل الذي حضر انطلاقا منه الإستر هو الحمض الكربوكسيلي، بحيث R' عوضت H. إذا كحمض كربوكسيلي نتبع الخطوات تسمية الحمض الكربوكسيلي بتحديد السلسلة الرئيسية. هذا جذر متفرع عن السلسلة الرئيسية. السلسلة الرئيسية تضم في المجموع 1 2 3 4 5 6 6 ذرات كربون. إذا الأمر يتعلق بميثيل عند الموضع، ونبدأ الترقيم انطلاقا من الكربون الوظيفي. إذا الكربون الوظيفي رقم 1 عندي هنايا 2 3 4. إن عندي 3 ذرات كربون جمعناها في C2 لأن هذه كتعاود 3 المرات واختصرناها. إذا 1 2 3 4 5 6. إذا عندنا في الموضع 5 جذر ميثيل. على بوزيسيون 5 on a un méthyle. الجذر ملتصق بسلسلة ب6 ذرات الكربون هكزان. الأمر الآن يتعلق بإستر، فبدل المقطع ويك سنضع المقطع وات. 5 ميثيل هكزانوات دو. الجذر R' هو جذر الإيثيل، دونك سي ديتيل بالعربية. 5 ميثيل هكزانوات مضاف الألف لام الإيثيل. كنظن أن الآن القاعدة ديال تسمية الإستيرات واضحة، وبحال اللي قلنا أن في هاد القواعد كتمكننا أننا نعرفوا الطريقة التي سيتم بها تحضير الإستر، واللي هي الحمض الكربوكسيلي الأصل وينجز تفاعل نتيجته هو استبدال هيدروجين مجموعة الهيدروكسيل بالأحماض الكربوكسيلية بجذر الكيلي R'. كيف تتم هذه العملية لتحضير الإستيرات هو ما سنتعرف عليه في الجزء الثاني من الدرس.